السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقة طبيبة الفقراء. إلى عندكم شي استشارة طبية حول شي مرض أو شي دواء فخليو لي في التعاليق ديالكم، فأنا إن شاء الله غادي نجاوبكم. كذلك ابتداء من الحلقة القادمة فأنا غادي نخصص واحد الجزء سؤال جواب باش نشرح لكم مزيان ونجاوب على التساؤلات ديالكم. فاليوم كيف ما شفتوا فاحنا غادي نهضروا على الهالات السوداء بالخصوص. علاش أنا كاتبة حتى التجاعيد وكاتبة الجيوب تحت الأعين؟ لأن الأدوية اللي غادي نعطي فهي كتقضي فيهم بثلاثة. تقضي على الهالات السوداء، كتحيد لينا تنقص لنا من التجاعيد، وكذلك اللي عنده الجيوب تحت العينين فهو كتقضي عليه. اول حاجه اللي خاصكم تعرفوا والغلط اللي كيدير العديد من الناس هو انهم كيداويو الهالات السوداء بنفس الطريقه، ولكن الهالات السوداء فهي انواع. النوع البنفسجي ماشي هو النوع البني، والنوع البني ماشي هو النوع الداكن. فكل وحده عندها الاسباب ديالها، وكل وحده عندها الدواء ديالها او لو تريتمون ديالها. اولا خاصنا نعرفوا هاد البلاصه علاش كتكحل لينا بالزربه وعلاش كيبانوا لنا هادوك الهالات السوداء. فهاد البلاصه اللي تحت العين فهي رقيقه بزاف، 5 المرات ارق من البشره ديال الوجه. هادشي علاش اول حاجه اللي نقدر ننصحكم بها هو انكم نتوما ملي ديروا لي كريم دو جور ديالكم اولا ديروا ليكران ديالكم فما تقيسوش تحت العينين. لان شنو كيوقع، هادوك لي كريم ولا هادوك لي زيكران هادوك البومادات فهما كيكونوا موجهين واحد البشره اللي هي سميكه. نتوما ملي كديروهم تحت العين واحد البرشا واحد الجلد اللي هو رهيب جدا، فانتوما راه كتاثروا عليه وكتزيدوا من انكم كتغيروا اللون، وكذلك كتزيدوا في احتمال ان التجاعيد انهم ينوضوا لينا بالزربه. اذا فدائما حنا ملي نديرو كريم نديرو فون دو تان نديرو شي حاجه فنبعدو تحت العينين، يا اما نديرو ان انتي سيرن اللي يكون بحال ديال مايبلين اللي معروف، ولا ديال ولا افاسور. فضروري نختاروا لونتي سيرن اللي هو زوين وهو اللي غيعاوننا، بالعكس غيعاوننا على اننا نبيضوا هاد البلاصه واننا نحاربوا التجاعيد كذلك. اذا منين كيجيونا اولا نهضروا على الاسباب بصفه عامه اللي حنا خاصنا نبعدوا منهم باش ما يجوناش هاد الهالات السوداء وباش ينقصوا لينا. فاولا كاين القلق، كاين التوتر، كاين الاعصاب، كذلك الناس اللي كيبقاو قدام التليفون بزاف وكيقربوا حنا عينيهم بزاف، لولا البيسي ولا كيبقاو كيتفرجوا في التلفازه بزاف، الناس اللي كيدخنوا، الناس اللي كيديروا لا دروغ، الناس الالكول. فشنو كيوقع؟ اللي كيوقع لينا هو ان حنايا على شنو كيبان لينا؟ اللي كيبان هما هذوك العروق فهما كيبانوا لان الجلد فهو رقيق بزاف، يعني كيبان لنا العروق، كيبانوا العقد اللمفاويه، العروق اللمفاويه. هاد العروق اللمفاويه فهما مسؤولين على انهم كينظفوا لنا الجسم. يعني شنو كيبان لنا؟ يعني كيكون عندنا واحد التلوث ولا الدوره الدمويه ما تيزاش مزيان بسبب الحياه ولا بسبب لا فاتيك، فداك الشيء دغيا كيبان لك الدوره الدمويه ما غاداش مزيان، يعني بحال كتولي الدوره الدمويه ثقيله. فشنو كيوقع؟ كيزرقوا لنا هاد البلايص. وكذلك الناس اللي كيدخنونا هذا فشنو كيوقع؟ فهادوك السموم كيتجمعوا لنا تحت الاعين. اذا هادو من المسببات ديال الهالات السوداء ها هما منين جاونا. دابا غادي ندوزو الانواع فهما 3 الانواع. كاين اللون بنفسجي، كاين اللون البني، واللون الداكن. اللون البنفسجي خصوصا كنلقاوه عند نفس العائله، يعني كتلقى نفس العائله عندهم هاد البلايص، يعني كتلقى عنده الحساب اللي هو وراثي، كتلقى عندهم هاد البلاصه اللي هي بنفسجيه. فشنو كيوقع لينا؟ اللي كيوقع لينا هو انه مع الوقت كنفقدوا الكولاجين، كيبدا ينقص لنا الكولاجين، لاسيد هيالورونيك ولا لاسيسيتي ديال هاد البلاصه هادي. اذا شنو هي لا بوماد اللي كنديروا بالنسبه للهالات اللي هما بنفسجيين اللي كيكونوا عند نفس العائله؟ فاحنا كنديروا اون كريم اللي هي اباز ديال الاساس ديالها ديال لا ريتينول بحال سيسديرما. سيسديرما فهي انواع، يعني كاين لو سيروم، كاين لا كريم، وكاين السيروم، كاين لا كريم، وكاين لا كريم دو نوي. فلا كريم اللي كنقدروا نخرجوا بها كدير 280 درهم. لو سيروم اللي هو كنديروه من الليل كذلك فهو تري افيكاس، ديال 400 درهم. هو الى بلوز افيكاس كو ديال لو جور، واذا قدرنا نشريو لا غام كامله فمن الاحسن. هذا بالنسبه للنوع الاول. بالنسبه للنوع الثاني فهي الهالات اللي هي بنيه. هاد الهالات اللي هي بنيه فهي خصوصا كتكون عند الناس اللي داكنين شي شويه، يعني اللي سمرين شي شويه، فكتزاد هذيك البلاصه كتصبغ لينا اكثر خصوصا مع الشمس، يعني كتكحل لينا اكثر. اذا هنا فاحنا كنديروا دي كريم اللي اباز دو ريتينول، كنقدروا نديروا كذلك نزيدوا لا فيتامين سي ولا فيتامين كا. فمن احسن لي كريم، يعني لي بوماد اللي كيليقوا لنا هذوك الهالات السوداء اللي هما بنيين، فكاين ديوليز سي ام. شنو كيوقع بالنسبه لهاد الهالات اللي هما بنيين؟ فالا ما قداش فينا، كاينه شي وحده غتقول لي انا درت وما خليت ما جربت وما قداش فيا. اذا هنا كيبقى الحل النهائي والاكيد هو اننا كنديروا البيلين.
هاد البيلين يعني التقشير ديال هاد البلاصه هادي مده شهر، في الشهر يعني مره في الاسبوع لمده شهر. الثمن ديالو كيكون تقريبا على حساب الطبيب، يعني كنديرو الطب ديال الجلد كيكون تقريبا 4000 5000 درهم او اكثر على حساب الطب ديال الجلد. كيكون فيه واحد 5 حتى 6 ديال الحصص، وهو كيعطي واحد النتيجه اللي هي فعاله ومضمونه. بالنسبه للديوليز اللي بالنسبه حنا دائما يعني في الهالات اللي هي بنيه، فديوليز كيدير 200 درهم. ندوزو للنوع الاخير اللي هو الهالات اللي هي داكنه. هاد الهالات اللي داكنه اللي كحله بزاف، فخصوصا كتكون عند الناس اللي كبروا في السن. فشنو كيوقع؟ العينين كيدخلوا لينا بزاف. كذلك الناس اللي كيكونوا غلاض وضعافوا، فالشحمه كتنقص لينا من هاد البلاصه، وهذاك يعني عندنا بحال كيكون عندنا بحال شي غرف. ملي كتدخل العين بزاف فالكحوليه كتبان اكثر. هنا الحل الوحيد والاكيد هو اننا كنديروا لي زانجيكسيون، يعني كنديروا واحد البراوات اللي كيداروا تقريبا كيديروا واحد 3000 درهم 4000 درهم على حساب كل طبيب شحال كيديرهم، اللي هما اباز دو لاسيد يالورينيك اللي هما تيعمروا لينا هذيك البلاصه باش ما كيبقاش عندنا هذاك المشكل. كذلك كنضغطيو، يعني ضروري باننا نضغطيو هاد البلاصه هادي، نرطبوها بواحد الكريم بحال الكريم ديال ايدغافاز ديال لا روش بوزاي اللي هو زوين بزاف واللي بين الفعاليه ديالو. فكذلك يعني حنا ملي كنديروا هاد لي كريم هادو، اولا كنديروا لي زونتي سيرن، ولا كنديروا دي كريم ايدغاتونط، يعني يعني كريمات اللي هي مرطبه، فاحنا حتى الطريقه خصنا نعرفوا كيفاش. ماشي كنشدو كنديروا، لا، دائما يعني من الداخل لبرا، وكنطابوطيو بهاد الطريقه هادي، ولا كنديروا هكا دائما يعني من الداخل لبرا، ولا كنحطوا نقيطات، كنحطوا الكريم هكا نقيطات، ومن الداخل لبرا كنطابوطيو من الداخل لبرا. فاحنا كنفيزيو ثلاثه الحوايج في نفس الوقت. الهالات السوداء ما كيبقاوش عندنا، كنضغطيو اللي غيد دوك التجاعيد فهما كيهبطوا لينا. كاين كذلك الطرق اللي هي طبيعيه واللي ممكن اننا نديروها واللي بين الفعاليه ديالها. فمثلا كنديروا معلقه كنديروها في الثلاجه، وكنديروها وكنقلبوها ونديروها تحت الاعين ديالنا. كذلك لي ماسك اللي كنشريو فنقدروا نخليوهم في الثلاجه، نبداو نبيتوهم في الثلاجه عاد فاش نستعملوهم. كاين كذلك زيت اللوز الحلوه، وكاين زيت ركان، فهما كذلك زوينين بزاف، خصوصا زيت ركان هذيك اللي كوسميتيك، فهي كتحارب لنا التجاعيد وكتحارب لنا الهالات السوداء. كاين كذلك الخيار. الحاجه اللي ما ننصحكمش بها هي انكم ديروا دوك لي زانفيو دوك ديال الاتاي، لان دوك الاتاي بحال اللي كيديروا تسبغات تحت العين، يعني اي حاجه ممكن انها دير لنا تسبغات تحت الاعين، فمن الاحسن اننا نبعدوا منها. اذا كان هذا هو موضوع اليوم عن الهالات السوداء والتجاعيد. الى عندكم شي اسئله اخرى بخصوص هذا الموضوع او لا شي موضوع اخر، فخليوا لي في التعليق ديالكم. نتمنى ان هذا الفيديو كان مفيد، وشكرا لكم.